السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على اكساس، يعني وين لا يريد الاعتراف، يعني اكساس لا يريد الاعتراف، وين قال لهم نعم محرز ما كانش قادر يجري، وما même محرز يوصل top niveau، ما نقولوش باللي وصل niveau تاع ميسي ولا ميسي، ما ميسي محرز وقت جا وقت يا ودي يا ولازم تفهموا يا جماعة. كل واحد وقت الامير، وقت بوعمامه والامير عبد القادر وسعاته، يعني وجا وقت مصطفى بن مهيدي، مصطفى بن بولعيد والعربي بن مهيدي الله يرحمهم ويرحم الشهداء. وجا وقت وجا وقت وجا وقت، جا وقت زيتوني، وبعد جا وقت الالماس، ومن بعد وقت الالماس وقت بلومي، وقت تصفاوت، وقت الجزيري، وقت عنتر يحيى، وقت زياني، وقت فيغولي ابراهيمي، وقت محرز، ومن بعد يجي وقت ومن بعد يروح وقت. يا ما انتم ما وين راه زيدان، وين راه كريم، وين راه مارادونا، وين راه بولي، وين راه كامباس، وين راهم بلاتيني، وين راه مالديني، وين راه يعني وين راهم الاساطير تاع كرة القدم اللي كانوا، وين راهم؟ هاك باني نقولوا ميسي ما يلحق زيدان. كل واحد والوقت تاعو، كل واحد ووقته، لازم تفهموا. ماشي تقول لي بلي ما تعيشنيش في المراحل تاعك اللي ما بغيتش تخرج منهم، من الدائرة تاعك ما بغيتش تخرج منها، تاع لا ميسي كاع محرز كاع يوصل. يا على بالنا محرز اللعب تاعو، ميسي اللعب تاعو، كل واحد والنجوميه تاعه. انت روح هضر مع الاعلام، مع المجلات والصحف العالمية الكبيرة اللي حطت محرز في الواجهة، حطتها في الصور الاولى، يعني في الصفحات تاعها. روح انت قول لهم لا داروا ميسي، ميسي كاع مكاش، يا ميسي ثلاثة ولا أربعة واليوم الخميس ميسي تاعك كاع مكاش. تهضر لي على ميسي، تهضر لي على الريال، الريال مكاش، راهي تشيلسي، راهي تشيلسي مانشستر، راه محرز الاخرى مانشستر، هذا محرز وتشيلسي هذا مكان. باريس سان جيرمان تحطمت، محمد حطم، مازال الضوء ما شعش عندهم. انت جيت تهضر لي تقول لي لا محرز كاع إيه، دينا له الشيطان يا جماعة. انت هذاك راك مدرب الله يبارك، اكساس راه مدرب. اش نقول لكم هنا، اش نقول لك، ما تقولش هذا رايي، خاطر رايك غادي ما يدور، رايك يدور عليكم. احترموا راي الجزائريين. فانيك جلطي الشاب جلطي فيك mais قال لهم انا تفرجت les parties كبار، انا les لا les بلومي، les انا ما جاني نقول بلومي ولا les بلومي، les ماجر، les عصاد، les دحلب. يا ودي هذوك فانيك وقتهم، حتى ماجر اللي نتوما الاعلام لليوم كاذب علينا، جبدوا لنا 88 علاه ماجر ما جاش، جبدوا لنا 80 إيه ما نعقلوا مليح. ماجر لعب finale، ماجر normalement هذوك تاع بايرن ميونخ هذوك normalement كاع هذاك كو كان هتلر حي يقتلهم، يقول لهم هذا مركاكم طالون، هذا الشورت نطلعو تال السرات مركاكم طالون، هذا مركاكم طالون. نور كان غادي يعدمهم، يديرهم في السواريخ، يديرهم قلت لك في المدافع ويتيريهم، هذو كان غادي يديرهم في المدافع ويتيريهم، surtout ال gardien ذوك ثلاثة تاع les ذوك اربعة تاع les défenseurs اللي كانوا يتفرجوا فيه. اروح يقول لهم هذا مركاكم، اي اطلق يا عيب، والله لا عيب، والله لا عيب. ماجر لعب quart de finale contre ريال مدريد éliminé، وكانت النسخة كي دايرة ماشي كيما دروك، كانت ساهله على دروك، وما كو كيما دروك محرز كل عام يكاليفي finale كل عام. هذه باقي له 4 سنين carrière ولا نقولوا كاع يا ودي كاع نقولوا كاع 3 سنين carrière شابه كاع مازالت له، يعني نقولوا باللي محرز يكاليفيهم direct. هذا جاي انت اكساس راك كبير، حنا نعقلوا والطاكيدي يا اكساس خرجك من هاك عمي خرجك، انا قال لك في سعيدة ودي والطاكيدي كاع طيحكم ومركا. كنت انت في ال CRB، انت ال CRB كانت في الرهج 2008 2007، ال CRB كانت. كانت في الرهج وانت تخرج ب les cartons rouges. هذا عقلوا لكم مليح بركة ما تشكل. انا دروك حنا قلنا صايك منا ما زلت غير هدرتك هي هي. اسمعوا اسمعوا الناس هذو، شنو نقول لكم؟ اوكي باقية. مادام حكينا على محرز، اذا تسمح لي امينو نسالك، نطرح عليك سؤال. bien sûr، ما كاش مشكل. الا ما عندكش مشكل طبعا. لا، اكساس jamais عنده مشاكل، لا الحمد لله. لا، كاين تصريح فقط تاعك عنده واحد العامين ولا ما باليش شهر، دار ضجه كبيرة في مواقع التواصل الاجتماعي تاع محرز ما راهوش قادر يجري. ماذا بيا نتفهم لي واش حبيت تقول انا. شوف رضوان، انا انت صاحبي ونحشم منك هكذايا. sinon ما تجاوبناش. non، ماشي sinon ما نجاوبكش، parce que حاجة الاولى c'est pas le moment تاع نحكوا على ال football ونحكوا على les déclarations وكذا منا. حاجة deuxième لا لا، مادام حكينا على قلت لك. يعطيك، لا لا، normal، au contraire، انا joueur algérien يلعب في équipe nationale، يلعب في مانشستر، ça fait plaisir انا، parce que كيما قلت انت الناس هضرت، فهمت؟ كان يبلوكي البالون بالكيمياء. دعايات على اكساس. انا نختم هذه الفرصة هذه. هو اكساس شرا يقول؟ اكساس يقول باللي حرفوا لي كلام تاعي. يا اكساس، تفرجنا على المباشر، والله لا تفرجت على المباشر تاع محرز. محرز ما نامنش، محرز تنامن به يماركي trois buts. راني عاقل، تفرجت على المباشر في النهار هدرتها. كان ياسين معاك، كان الصحفي ياسين مقدم الحصة هذيك تاع Carré 18 هذيك، يعني وين قلت لهم باللي حصري نيوز محرز ما نجم نجم راح مكسر، وقال لكم الغدوه ان شاء الله محرز يعني عقل finale ماركا but، ماشي finale، demi-finale، ماركا but la dernière minute، ال but الخامس. الغدوه ان شاء الله ماركا but. ما قلنا لك يا ودي ولا وين راه ماركا، وفانيك دروك جرا ولا ما جراش؟ تجي انا ما يقدروش يديروا عليا الدعايات. انا انسان صافي، حاجة الاولى انا انسان ما سرقت دراهم الشعب، يا ودي تشوف. ما نبيع الكوكايين، انسان sportif. يا ودي على تروحوا لنا لهذه ومن بعد تروحوا لنا للدين وتروحوا لنا تولوا مفتيين، تولوا صافيين، تولوا إيه. simple، ندور في les quartiers populaires، الحمد لله، يعطيك الصحه، الحمد لله عايش في جيب البكايات فين ال entourage تاع بوساطه، ما تاع مرفهين، ما تاع فقراء لتحت لتحت، الحمد لله درجه متوسطه. انا علاش ما حبيتش ندخل لك في هذه الحاجة هذه؟ parce que هذه الحاجة ما نقدرش نهضر معاك في الشتاء تريبوندي لي في الصيف، فهمتني؟ انا كي هضرت في الشتاء وقت الحرث، الصيف هو اللي صعيب الحصاد، وقت الحرث. الناس هضروا في la fin تاع الصيف، كنا داخلين في الشتاء. انت شدك تهضر في الصيف في المشتاء؟ parce que الناس داروا دعاية، انا هضرت على هضره normale، قلت ماهوش هضرت على période. non، شوف انا هضرت فانيك هضرت، قلت لهم قولوا لي محرز 2000، هذه هضرتها في 2018، قلت لهم قولوا لي محرز استجاب الجزائر، mais بغيت تردوا لنا محرز حاجة كبيرة استجاب الجزائر. ايا رد. شوف الناس ماشي كاع الناس، parce que الناس داروا دعاية، parce que هنا تبدو surtout الوقت اللي رانا فيه. يا اخي راني غير كيما هضرت يا اخي تشفى، هضرت في عين دفله، هضرت على هذا العنف هدايا كيفاش الناس يديروا دعايات في الفيسبوك. يا اخي هضرنا على ال football، قلت لهم باللي voilà الناس كيفاش يديروا يسبوا في العنف. انت عنده page تاع football، normalement يدير فيها des informations، يمد l'information على l'équipe، ما يمدش l'information باش يبعث الناس يموتوا ولا يبعث الناس يضاربوا. parce que حنا d'abord قبل ما نديروا هاد الحاجة on est des musulmans، رانا كاع des Algériens، soit تكون في سكيكدا ولا في مستغانم ولا في وهران ولا في Alger. انا personnellement joueur، اليوم لعبت في الشرق، لعبت في الوسط، اليوم راني نخدم قريب في الغرب. هاد الحاجة ما تكونش عندي ال régionalisme ولا خلاص ما انت وهران ما نهضرش معاك ولا، non، au contraire، انا نروح على برا يعرفوني، ça fait plaisir، نتلاقى مع des gens كبار، نتلاقى مع des gens في la connaissance وكذا. هاد الحاجة ملي انا نفرح بها. donc انا هضرت هاد الحاجة عندها عام، عام وزياده. الناس واش داروا؟ انا نهار هضرت normal، انا ندير analyse ديالي، ندير. اسمع اسمع. Analyse. صح. ما انا كاينش. ندير analyse ديالي، انا ما نغيرش من joueur. انا même غدوه ان شاء الله كي ندير analyse في التلفزيون نقدر نغلط ونقدر، بصح انا كاينه حاجه، انا ما نكذبش على الناس، انا انسان يعرفوني، انا انسان صح. بصح انت اكسس، مش انا نقول لك تكذب، انت هدرت بطريقة يعني حقيقة منا وانت ومنا ومحرز، واحد صاحبك قال محرز قال واحد، وواحد قال لك انت يا news حصري، وما كاش لي غلطك إيه، انت فانيك بزاف هاود عمي. صريح، دوك تحب هضر في اكسس ما تهدرش، هذا ال problème هذا ما يهمنيش، انا ما يهمنيش parce que الرسول يهضروا عليه، الرسول يهضروا عليه. الرسول صلى الله عليه وسلم. انتم mais تحصلوا تروحوا القران، تروحوا انا ولد quartier populaire، انا تاع قلاليل، انا مانيش خونت، انا ما درتش، انا هذه هدر في البوله. انت لعاب، قلت باللي انا لعاب. انت خاطر mais قالوا لك اكبر انجاز تاعك شتا ولا، قلت لهم ديت الشكاره من سطيف، زعما استفزاز. على بالك عندكم هضره تاع استفزاز، ما عندكم هضره تاع تستفزوا الناس، تخلوش بلاصتكم حلوه. انا ديت شكاره من سطيف، قول انجازات اللي عندك، ولا ما عندكش قول صايب ما عنديش. عندك انجاز؟ ما عندكش انجاز. واش لعبت؟ ما كاش. لعبت بلوط، لعبت بوليطه بوليطه كيما نقولوا حنا، وصايك هذا ما كان. حنا كنت تشوفوا كيفاش هاد الناس ما بغاوش يعترفوا، ما يعترفوش بالغلطه تاعهم. وين قال باللي محرز كاع يوصل وما نقولش باللي وصل القيمة تاع ميسي. ها انت اقعد انت مأمن ميسي.